مرحبا بالجميع. أنا الدكتور فريد محمد صالح عبد المنعم، طبيب استشاري في الطب في المملكة المتحدة، ومؤلف كتاب في ظل الطغيان مذكرات طبيب من جحيم صدام. أود أن أتحدث عن الحربين العبثيتين اللتين خاضهما صدام حسين. الأولى كانت الحرب الطويلة والمدمرة مع إيران، والثانية التي شنت بعد أقل من عام على انتهائها كانت الغزو العبثي في الكويت. في كتابي أصف الواقع اليومي للحياة خلال تلك السنوات. كانت الشوارع مليئة بالجنائز، التوابيت الملفوفة بالعلم العراقي كانت تحمل على أسطح سيارات الأجرة، والقطع السوداء كانت معلقة على كل شارع تعلن أن شهيدا آخر مما سمي بقادسية صدام قد مات في أحد جبهات القتال. للأسف تم تجنيدي أنا نفسي في الحربين كلتيهما. كطبيب لم يكن أمامي خيار سوى أداء الخدمة الإلزامية في الجيش، رغم أنني لم أؤمن بأي من هاتين الحربين العبثيتين اللتين فرضهما الدكتاتور. كنت أواجه الموت كل يوم تقريبا، سواء من القصف اليومي المتواصل أو من البرد القارس على قمم الجبال في الجبهة الشمالية، أو من خطر السقوط في الوديان العميقة من سفوح الجبال الوعرة. لقد نجوت من الموت بأعجوبة، بينما كثير من أصدقائي لم ينجوا، وبعضهم أصيبوا بجروح بالغة أدت إلى إعاقتهم، وآخرون سقطوا في الأسر سنين طويلة، وآخرون فقدوا ولم نعرف لهم مصيرا. الخسائر لم تكن بشرية فقط، بل كانت اقتصادية ومالية أيضا. لقد استنزفت موارد العراق وشعبه ومستقبله. الكثير من النساء فقدن أزواجهن، إما قتلوا أو أسروا أو أصبحوا في عداد المفقودين، واضطر بعضهن إلى بيع أجسادهن لإطعام أطفالهن. وبدلا من إعادة البناء بعد 8 سنوات من الحرب، اختار صدام طريقا عبثيا آخر وغزا الكويت. تلك الحرب الثانية انتهت بالهزيمة العسكرية المذلة وبالعقوبات والحصار الجائر الذي أصاب العراقيين بالمجاعة وبانهيار الاقتصاد العراقي. وعلينا أن لا ننسى حلبجة. لقد استخدم صدام الأسلحة الكيميائية ضد شعبه من المدنيين الأكراد. ففي آذار 1988 قصفت مدينة حلبجة بغازات السارين والخردل والVX وهيدروجين الساينايد. قتل ما بين 3200 شخص إلى 6000 شخص، جميعهم من المدنيين، ومعظمهم كانوا من النساء والأطفال. وجرح ما يصل إلى 10,000 آخرين، وأصيب كثير منهم بأمراض مزمنة وتشوهات وعاهات وعيوب خلقية وراثية توارثتها الأجيال. هذه الحروب لم تكن انتصارات، بل كانت مآسي كبرى ووصمة عار في تاريخ العراق الحديث. دمرت ملايين الأرواح وأثقلت ذاكرة الوطن بالجراح. جميع هذه القصص موصوفة في كتابي في ظل الطغيان، مذكرات طبيب من جحيم صدام. حاليا يتوفر الكتاب بلغته الإنجليزية على موقع أمازون، وسيصدر قريبا باللغة العربية. أدعوكم إلى قراءته ومشاركته مع أصدقائكم،
وترك مراجعة عنه على موقع أمازون حتى نبقي هذه الذاكرة حية.